السلام عليكم الحباب، نتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير ان شاء الله. شوفوا الحباب، انا جبت لكم affaire جلابه، الله الله ما تلقاوهاش كاع في وي تضربوا ولاية تلمسان complet ما تلقاوش اللي يخدم الجلابه كيما هذا الاخ. Bon، هاد الاخ يخدم الجلابه sur mesure، يعني يخيطها لكم على la taille. كاين بزاف الاخوات يعانيو من السمنة بزاف، ما يلقاوش العبار نتاعهم القياس نتاعهم، وكاين تاني اللي رقاقات بزاف ما يلقاوش القياس نتاعهم. Donc هاد الاخ يخدمها لكم sur mesure، يعني هو اللي يخيط الجلابه ويخيط بالراندا et tout، يعني جلابه حره الله الله كيما راكم تشوفوا في les photos هنايا في la vidéo. هذه خدمة اليد الحباب، ماشي نتاع نتاع الاخر نتاع الماشينات، كلشي باليد الحباب، هذه خدمة اليد. شوفوا كلشي منقوش، كلشي متحوف ما شاء الله. يعني عنده اتوليي وفيها نساء ما شاء الله عليهم ويخدموا باليد وكامل. المهم هذا المحل جاي في سيتي قاضي في مغنيه. Voilà، تروحوا عند الاخ كريم، قولوا له جيناك de la part de مغتربه في بلجيكا، يدير معاكم un prix. الجلابه اللي تحبوها، الفصاله اللي تحبوها يديرها لكم. Bon، عنده déjà مخيط وكامل مبريزونتي، ولا حبيتو يخدم لكم اي موديل معين، راكم العرايسات اي حاجة، شوفوا عنده خدمة ما شاء الله متحوفه. الجلابه اللي تجي في بالك يخدمها لك، اللي تجي في بالك يخدمها لك. حابة تلبسي موديل معين انتيا اللي تلبسيه الاولى يخدمه لك خوتي. هو راه يخدم هنا ما شاء الله عليه الاخ، نتمنى تدعموه parce que عنده بزاف عائلات راه مخدمهم، مخدم بزاف نساء يخدموا على شرهم على وليداتهم. يعني ندعموا الاخوان اللي كيما هكذا، اللي شحال من عائلة تاكل معاهم. Voilà، راه عنده بزاف نساء اللي مغبونات، بزاف اخوات ما عندهمش كامل راه مخدمهم. نتمنى ان شاء الله تدعموه، تروحوا تشريو على الاخ وتدعموه ان شاء الله وفي ميزان حسناتكم، parce que راه كاينه شحال من عائلة تاكل الخبز من تحته هو. Voilà، الحباب، سلعته top de top de top، يعني السلعة ما شاء الله راهي تحكي عن نفسها. انا درت لكم هنا juste لقطات، sinon بغيتو تشوفوا كل شيء راني حطيت لكم la carte visite في الاخر تاع الفيديو. في الاخر تاع الفيديو راح تلقاو la carte visite بال numéro téléphone وين جاي المحل et tout. مرحبا بكم، راه جاي في سيتي قاضي في مغنيه. Voilà، في دائرة مغنيه ولاية تلمسان. كما راكم تشوفوا ما شاء الله خدمته top، يعني اي حاجة حبيتوها يخدمها لكم. Voilà، مرحبا بكم عند الاخ، نتمنى تزوروه وتشوفوا السلعة ما شاء الله، راني عارفه راح تعجبكم وراح تنال رضاكم. Voilà الحباب.